مثل ما في حياتك أيام صعبة وبسببها أنت حزين اليوم، أيضا في حياتك أيام حلوة. ليش تلمس بصبعك جرحك؟ طبيعي أنك تتوجع. ليش تنهي حياتك حسرة تفكر في أشياء أصلا التفكير فيها مضيعة للوقت وللعمر؟ استعين بربك وقول يا رب امنحني السكينة إني أنا أتقبل أشياء أنا لا أستطيع أن أتقبلها. يا رب امنحني القوة إني أنا أغير أشياء في نفسي ما أستطيع أني أغيرها. بهذه الطريقة أنت راح تقدر تهزم همك، أكان همك بسبب علاقة أزعجتك أو همك بسبب شيء عزيز خسرته، وراح تعيش بهالطريقة أجمل عمر.